بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أحبابنا الكرام المسلمين، كل ما اختلفنا مع بعض افترقنا، كل ما نختلف مع بعض بنفترق. فالمسلمين أعلنوا الحرب على بعضهم. لاقي المسلمين دلوقتي بيحاربوا بعض، ده بيتكلم على ده وده بيتكلم على ده. يا أحباب النبي صلى الله عليه وسلم، الوقت ده مطلوب من جميع المسلمين ان هم يتحدوا بقى وينسوا خلافاتهم الفكريه، الخلاف بتاع الفكر بتاعهم العقل ده. فالمسلمين يجتمعوا على كتاب الله وعلى سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبدل ما احنا عمالين نحارب في بعض، الاصول نصطلح مع بعض، وبدل ما احنا بناكل في بعض، الاصول ناكل بعض. يا أحباب النبي صلى الله عليه وسلم، بسبب اختلافنا مع بعض، وتلاقي بتوع مش عارف جماعة السنيين مختلفة مع جماعة مش عارف ايه اللي حاصل لهم ايه، وده مختلف مع ده، وده يدم في ده، وده يشتم في ده، وده يقول ده انت على باطل، وده يقول له ده انت مش حق، وده يقول وكلام هايف. المسلمين يعني الهيافة ظهرت فيهم خالص. فأعداء الإسلام دلوقتي قاعدوا بياكلوا فينا وبينهشوا فينا وبيدمروا فينا. أعداء الإسلام دلوقتي اللي بيتحكموا فينا دلوقتي. ليه يا أحباب النبي عليه الصلاة والسلام؟ لأن لقوا إنهم مش مجتمعين، المسلمين ما عادوش مجتمعين. عمالين ده يقول لك ده الشيخ فلان ده مش على حق، الشيخ فلان ده أصله مش عارف إيه، ده الشيخ دوت مش عارف خارج، ده خوارج، ده دول قبضية، ده دول صوفية، ده دول سلفية، ده دول تبليغ، ده دول اللي مش عارف ايه، والجماعات كلها مكفره بعض. لا، وتيجي على شيخ يكون من الاعلام، الناس اللي هي الاعلام في الدين، وتلاقي واحد يعني لا مؤاخذه، مش عايز اقول كلمه وحشه تزعله ولا تزعل الناس، بيتكلم على علم من اعلام الاسلام. يعني لما يكون الاسلام فيه علم بيرفرف كده، وتلاقي واحد يعني قاعد بيفتي في اي حاجه اي موضوع، فجه له سؤال عن اي شيخ من المشايخ او العلماء اللي هم الاعلام في الاسلام، فيقعد يفتي ويخبط فيه. يا جدعان، ما عدناش عايزين نخبط في بعض، الحل الوحيد ان احنا نخبط على بعض. فاحنا لما نخبط على بعض مش هنخبط في بعض. يا احباب النبي عليه الصلاه والسلام، التخبيط ده جه بسبب ايه؟ بسبب ان احنا تعبنا. احنا تعبنا. طب تعبنا ليه؟ قال لك عشان لعبنا. يا نهار ابيض! يعني احنا دلوقتي المسلمين بيلعبوا، لان ربنا ده كلام الله سبحانه وتعالى: يا ابن ادم خلقتك للعباده فلا تلعب، وقسمت لك الرزق فلا تتعب. فاحنا دلوقتي تعبنا، المسلمين كلهم تعبوا، المسلمين بقوا تعبانين. طب ليه يا مسلمين تعبانين؟ عشان انتوا بقيتوا ايه؟ لاعبين. فاحنا عشان احنا تعبنا، عشان لعبنا، او لما لعبنا احنا تعبنا. فيجب كل واحد مسلم عنده حتة نقد في عالم في جماعة، الكلام ده نلغيه خالص من حياتنا، ملوش لازمة موضوع النقد ده. احنا مش هنقعد ننقد في بعض طول عمرنا، عايزين نبطل الحكاية ديت. عايزين المسلمين مرة يجتمعوا، مرة واحدة يجتمعوا. إذا كان احنا عمالين نختلف في حاجات هايفة، فالوقتين انت هتدنك تختلف معايا وانا اختلف معاك، بنختلف على ايه؟ مش فاهم انا. خلينا اعداء الدين ياكلوا فينا وينهشوا فينا ويطلعوا المسلمين مبتدعين، والمسلمين ما لهمش حق، وبدأنا نسمع كلام ملوش لازمة، كلام هايف، كلام هايف من ناس مسلمين. فعشان كده لازم نرجع الى الله سبحانه وتعالى وننسى الخلافات بتاعتنا، ايا كانت الخلافات، ايا كان نوعها. لازم ننسى خلافاتنا ونبطل اللي احنا فيه دوت، ونبطل نلعب، علشان احنا كده كلنا هنتعب. وصلى اللهم على سيد الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.